ورحمة الله وبركاته. اليوم لكم ماينكرافت وبحلقة جديدة على القناة سيرفر ماكس كرافت. يمكن وصلنا حلقة 15 مدري 14، ما وصلنا الراحة. هاي كتت زومبي شوية طلعت هسه. يلا خل اروح بالله احصد المزرعة. شوفكم سويت شنو هاي؟ شنو دازها؟ وشي هنا. يلا شنو دازها؟ مستر توج. شنو هذا مستر توج؟ شباب اللي يعرف مستر توج خلي يكتب لي بالتعليقات شنو. عزيبة هذني جايب فيه. يلا امشي خلينا نمشي. جيب هذا، حط هذا هنا. هذا اللي يدب يلا اروح نشوف والله شنو الهدية. هاي دب. لا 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 لا. من هذا مستر الشباب اللي يعرف خلي يكتب لي بالتعليقات اللي يعرف من مستر توج. ما هذا مستر توج؟ شباب والله عليكم اللي يعرفه خلي يكتب لي اياه بالتعليقات من هو. تهزوا هدية. يلا شلون دايما هاي تتوقعون؟ ما اعرف انا. لا تنسون هذا زي يدبل. شباب اللي يعرفه خلي يكتب لي بالتعليقات منو هذا مستر توج. شباب صار شي فجيش لي. شباب فجأة ارجع لكم. كسر دايما بالغلط. 3 2 شقد 1 2. هاي همتين 1. هاي شقد؟ روح. ليش 1؟ يعني مطور اللي يدبل. مو دايموند ضيم ضيم. مو مستر توج ضيم ضيم. مع احترامات البقية مستر توج خليه فتح انشائية. شباب اللي يعرف مستر توج خليه يكتب لي اياه بالتعليقات منو. اصلا شلون دخل السيرفر انا ساده؟ شلون دخل؟ هذا شيء خلف الكواليس الهدية. بس منو هذا مستر توج؟ شباب الله عليكم اللي يعرف لا يقصر. خلنا نبلش كم دايموندة. انا اكسر. خلنا اكسر وارجع لكم. خمنوا بالتعليقات قبل لا اطلع ايش قد. يلا خمنوا وارجع لكم. شو خمنتوا؟ ها واحدة 1 راح يصير 3 1 2 3. مستعدين؟ ها كلب. اجيب عظم اريد اربيه. ما عندي كلب. يا بس هذا ما فوق الستوك. ها يلا انا اطلع العظام. 5 1 2 3. شقد؟ بس اتوقع اشوفكم اكيد راح تحسبون حسبتوا مو؟ شفتوا؟ لا كلب. يلا الناتج هو. اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة، 4 ستاكات، وهذا تقريبا 4. كلب يا كلب، كلب، وين رحت؟ لو زياد بس اكل الدجاج والخروف. هي ما تنجوز. يا كلب. شباب هذا وين راح؟ وين راح؟ شو هذا ماكو؟ هذا الكلب وين راح؟ بس لا يم الخرفان، لو يم الدجاج انا كتله. ماكو، ما فيش. شباب نعرف من سوتوج من هو؟ 4 ستاكات نص، تخيلوا 4 ستاكات. ومعنا لحم؟ لا، ها يا عندنا هنحتفل شوية. شو هنشوف السريع. انت خوش حصان، انتظرني الله يجيب الصدر وارجع لك. ما شاء الله تبع. ها شباب نسيت اقول لكم رجعت السيف، رجعته. خليني اضم الدايموند حاليا. شباب انا صرت اغنى واحد بالسيرفر، بس صرت اغنى مني. مليانة مليان. جيب هذا حاليا. لو ما نصير حال غنية استخدم الدايموند، بس انا مو غني، انا ابقى واحد بالسيرفر. تعال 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 تعال، جيب يلا. سرعته زينة. كمستة بيها مجال او مو زينة. يلا يلا عادي، ايش بيها كمستة. ويلا شاطر، هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. و لا الحصان بس خل اصعد. هاي تبقى جوا يا حصان. يا شاطر، هنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.